الآن دور الشعراء الفائزين بالمسابقة التي أقامها موقع جائزة خلف بن غريب العواجي للتفوق العلمي، وأولهم الشاعر معيض بن عريفج اليمني العنزي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله يمسي الجميع بالخير. وكما قال زميلي، المقام أكبر من المقال، ولكن لا يسعنا إلا أن نشكر الشيخ خلف على هذه الجهود وعلى هذه الفكرة وتبني هذه الجائزة، وبيض الله وجهه. المشاركة يقول: نبتدي باسم الله الخالق عظيم الشان، الأحد الواحد المعبود جل شانه، لا إله إلا هو المتكبر الرحمن، الثناء والشكر له والحمد له سبحانه، الشكور المنتقم المعطي المناني، يكرمون أهل الكرم من مدته وإحسانه. الشكور المنتقم المعطي المناني، يكرمون أهل الكرم من مدته وإحسانه. كان عبده قفلت في وجه البيبان، ولا لقى من يشاركه في ضيقته وأحزانه، ولا وجد من ينذكر في الموقف الإنساني إلا من أصحابه ولا ابن عمه ولا أخوانه، واتجه لله بدعوة صادق الإيمان، يسمى قدامها تفتحت بيبانه، وانفتح باب الفرج والصعب الأول أهاني بأمر اللي ما له شريك بملكه وسلطانه، استوى نظم القصيد وزانت الألحاني، بدرر واللول بدرر النادرة واللول والمرجانة، ما يجوز بذا المكان إلا بيوت اسماني، شمخ من الشامخات الشرد المليانة، يلا ارشدني ووفق للصواب لساني، ولا تجعلني كمن لي فتنته بلسانه، واهدني للبر في أم وابو رباني، مثل ما لي دين علي دين للديانة، وإليهم أخفض جناح الذل مهما كاني، وربي يرحمهم كما ربوني بأمانة، لا رضي عني فربي حبني وارضاني، وذي صفات الأنبياء واثبت لكم برهانه، ما عصى اسماعيل أبوه بموقف الشجعاني، قال افعل يا أبت ما تؤمر بإيمانه، ستجدني يا أبويا صابر وقنعاني، ثم تله للجبين وربك اعتق شانه، وبعد هذا اسمعوا يا معشر الشباني، بيض الله وجهه من حفظ الكتاب وصانه، احرصوا على طلب العلم في تفاني، وزارع الريحان بكره يجني الريحانه، ومن سلك درب التمس به علم يا اخواني، سهل الله دربه الى رحمته وجنانه. ومن سلك درب التمس به علم يا اخواني، سهل الله دربه الى رحمته وجنانه، علم يبني له بيوت ما لها سيساني، والجهل هدام، والجهل علم يبني له بيوت ما لها عمداني، والجهل هدام صرح العز من سيسانه، اقتدوا بالشافعي وحسان والطبراني، وابن سينا واحمد الحنبل ومثل اقرانه، والولا لك يا المليك العادل الفهماني، حافظين العهد والميثاق في ضمانه، بايعوا عبد العزيز جدودنا، بايعوا عبد العزيز بما مضى الجداني، وكل اخطل ماشٍ على عهد جدانه، ما نخون الدار تسنى خانها الخواني، والله ان درعها الضافي عن الخوانه، واسمعوا يا الحاضرين اهل الشرف والشاني، وانا منكم مفرض الكلمه لكن ميانه، حي والنادر خلف الوافي كحيلاني، معرب الجده من خاله ومن عمانه. بيض الله وجيهكم. حي والنادر خلف الوافي كحيلاني، معرب الجدين من خاله ومن عمانه، والعواجير من رموز سلالة سليماني، بالمراجل والشهامة يمتلك ترسانه، خلف اللي تفتخر به كلها الويلاني، صانع مجده مجهوده على ذرعانه، هو حفيد مطوعين الخصم بالميداني، لاختلط صوت الرصاص بناره ودخانه، مزبن الخايف ومده يغني الفقراني، فاتح قلبه قبل بيته لاجل ضيفانه، حاتميا بالكرم والجود، حاتميا بالكرم والجود له عنوانه، حاتميا بالكرم والجود له عنواني، بحر طيبه يغرق اكبر سفن والربانه، ودايما وجه بشوش اليلف اهل عاني، ومن عطاه الله وحبه اكثروا ضيفانه. وسلامتكم. صح لسانك، الله يعطيك العافيه. شكرا للشاعر معيض عريفج اليمني العنزي.